كاس العالم مجانا على ارض مصر. تعالوا اقول لكم الحكايه. مصر بتستضيف كاس العالم لكرة اليد للناشئين تحت 19 سنة في الصالة المغطاة في استاد القاهرة. الدخول مجانا، لا تذاكر ولا حاجة، وبس بيفتشوك على البوابة. والباركنج كبير جدا يا جماعة اهو، والباركنج هنا ب 20 جنيه. مصر كانت البطل في 2019 وبتلعب النهارده اسبانيا حامل اللقب في ربع النهائي. الماتش النهارده كان تحفه وتشجيع الجمهور، ولكن للاسف خسرنا في اخر اللحظات مع اننا كنا راكبين الماتش من اوله لاخره. ولازم نشوف حل لموضوع اخر 10 دقايق في ماتشات كرة اليد ده، عشان دي مش اول مره تحصل معانا. مع اننا خسرنا، ولكن مصر لسه قدامها مواجهات تانية. هتلعب بكره مع النرويج على المراكز من الخامس للثامن، وده اللي هيحدد هنلعب بعد كده الماتش بتاع المركز الخامس ولا الماتش بتاع المركز السابع. فلسه في ماتشات تانية، وفي اقوى الماتشات بين الفرق الاوروبيه، والدخول مجانا. فلو بتحبوا كرة اليد روحوا واتفرجوا وهتتبسطوا خروجه جميله ببلاش. هنشجع مصر بكره يوم الجمعه الساعه 5:15 ضد النرويج، وان شاء الله نلعب على ماتش المركز الخامس. شير ولايك وسبسكرايب وفعل زر الجرس وفولو عشان تشوف كل الجديد.